نبتدي بقى في حلقتنا النهارده. ان شاء الله هعمل معاكم الكيكه العاديه اليوميه العاديه جدا، من غير اي اضافات، من غير اي حاجه. فهعملها بطريقه بسيطه جدا، فان شاء الله تعجبكم كده، وهنشوف مع كل اسرار نجاح الكيك. لان بصراحه كان في الواتس طلب مني كتير كذا مره، فان شاء الله هعملها معاكم النهارده سريعا كده. اول حاجه معانا المقادير دي للصينيه صغيره. فاول حاجه معانا انا هعملها بيضه واحده بس. بصوا اهي بيضه من غير خلاط، من غير مضرب، من غير اي حاجه. هنا عندي بيضه، عندي كوبايه الا ربع سكر، وعندي فوق من الربع بشويه زيت. يعني الكوبايه ما تبقاش واصله، يعني اعلى من الربع بشويه زيت. بس بعد ما ضربته كويس جدا كده، حسيت ان السكر ده مع البيض ومع الزيت ولونه فتح شويه. هنزل عليه شويه فانيليا بس كده، حته صغيره. طبعا ممكن فانيليا سايله عادي جدا. وهنزل عليه كوبايه حليب. ممكن بدل الحليب ميه، ممكن عصير برتقال، ممكن عصير اناناس، يعني تستبدليها بالطعم اللي انت حباه، يعني مش شرط حليب. هدوبهم كده كويس مع بعض. هنا بقى السر اللي هنضيفه، هنضيف يعني حاجه صغيره كده خل. بص سنه الخل دي هتديها هشاشه للكيكه، يعني زي معلقه كده. وعندي هنا حوالي كاسه وربع دقيق، بس الدقيق منخول برضو، هنزله شويه شويه. وطبعا زي ما قلت دقيق عن دقيق يفرق. ولو القالب بتاعك كبير تضاعف الكميه، لان القالب بتاعي هو الصغير. هبتدي انزله بشويه شويه. وعندي معلقه بيكنج باودر. بصوا ده القوام اللي انا عايزاه اهو، شايفين؟ ولا تقيل ولا خفيف، اللي هو قوام وسط كده. العجينه بتاعتنا بقت جاهزه بتاعت الكيكه. هبتدي اجهز القالب معاكم. جبت القالب هدهنه بشويه زبده، وبعد كده هحط عليه ورقه زبده، طبعا قصها على نفس المقاس اهي. هدهنه الاول بالزبده عشان بعدين تسهل عليه ان هي تطلع بسهوله. طبعا ممكن تدهنيها بزيت عادي جدا، مفيش مشكله. هحط ورقه الزبده برضو، هدهنها دهنه خفيفه كده. وهصب عليها الخليط. بسم الله. مسافه ما انا اعمل معاكم الكيكه، انا كنت مشغله الفرن على درجه حراره 230. طبعا كل واحده فينا عارفه الفرن بتاعها تشغله حراره قد ايه، بتعرف توزن حرارتها. عندي هنا مشغله الفرن فوق وتحت، شغاله فوق وتحت، والزمن عامله 30 دقيقه تمام. وكل واحده طبعا تقديرين بتعرف الفرن بتاعها. الكيكه بتاعتي في الفرن، طبعا هسيب الصينيه في نص الفرن. دايما بقول الصينيه في نص الفرن اهي. في صينيه تانية تحت اهي، بس انا هحط في اللي فوق هنا. بسم الله. هدخلها كده كده خلاص. بعد ما دخلتها هقفل الفرن ومش هفتحه خالص لحد ما تعدي اول 20 دقيقه او 25 دقيقه. بعد كده هفتح عليها الفرن بشكلها النهائي زي ما قلت لكم. ما سبتها في الفرن حوالي 20 دقيقه، ما فتحتش عليها الفرن خالص. بعد ال 20 دقيقه تبتدي بالراحه تفتحيه. حتى لما تيجي تفتحي الفرن ما تفتحوش مره واحده، تفتحيه بالراحه بحيث ان انت ما ترجيش الكيكه عشان تطلع معاكي مظبوطه وما تهبطش. فاوريكم شكلها. بصوا اهي ببيضايه واحده بس. انا دلوقتي عندي الاضاءه للاسف مش حلوه. بصوا الكيكه وسمكها، بسم الله ما شاء الله. واهي هشه جدا، قطن بس ما شاء الله تبارك الله. شوفوا درجه السوا من كل الجوانب. بس زي ما بقول لكم دلوقتي الاضاءه عندي وحشه جدا. وفي نهايه الفيديو ما تنسونيش من الاشتراك في القناه اذا ما كنتوش مشتركين، ولايك للفيديو. ودمتم في امان الله.